السلام عليكم، اسمي وسيع الزابي، فنان تشكيلي. اليوم دايرين واحد الانطلاقة اللي بدينا ديال المشروع ديال الجداريات كبرى بمدينة انزكان، اللي يعني الحامل ديال المشروع ديالها اللي هي جمعية كوميديا دراما للمسرح والابداع، يعني بالمشرفين ديالها وبالمساعدين ديالها وبالناس اللي ساهموا عن قريب او عن بعيد. يعني كنشكر واحد المجموعة ديال الناس اللي تعاونوا معنا على انجاح هذه الجداريه الكبرى اللي يعني انطلقت في يوم 17 سبتمبر في 2014، اللي المساحة ديالها اللي هي 670 متر. يعني كنتمناو ان هذه الجداريه هذه تلقى اعجاب كبير من قبل ساكنة انزكان او من قبل ساكنة ديال المجاورة لمدينة انزكان. ويعني الكلمة الاخيرة ديالي هو كنتمنى ان هذا الخير ينجح ويلقى الاعجاب اللي كنتمناو ان شاء الله. شكرا. الرحمن الرحيم، الاسم الكريم زهير الادريسي، مساعد فنان تشكيلي، كنا كمساعدين فنان تشكيليين. الاستاذ هشام العيدوس يعني عن التعريف واسم منطقة انزكان، الاستاذ يونس الزابي واسم مدينة الشيره. نكون الجداريات الحمد لله نقرب من نقرب نكمل شكون الجو اللي غنكون غير اللي صباح جو مشمش اللي كان فوق صباح الحرام غير، ولكن نكون غير الحمد لله ولا يميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الصفا عبد الرزاق رئيس اتحاد الفنانين التشكيليين. كما كتشوف بانه هاد الجداريه هذه كتحمل واحد الاشعاع كبير من واحد المنطقة ديال انزكان ايت ملول، وكما كنشوفوا بانه الفنانين يعني عطاو واحد الكلمة ديالهم، يعني كتشوف بانه هاد الفنانة هادو بارزين في هاد الساحة ديال انزكان. وكما كنشوفوا بانه هشام العيدوس واحد الفنان كبير وعطى واحد الكلمة للمنطقة التشكيليه لمنطقه انزكان، وكنشوفوا بانه هاد الجداريه عندها واحد الكلمة من ناحية الثقافة التشكيليه بالجهة وعلى الصعيد الوطني وحتى على الصعيد الافريقي. كما كتشوفوا بانه هاد الجداريه هذه يعني تحطمات افريقيا، وهذا شيء جميل من ناحية الثقافة التشكيليه ببلادنا. وثانيا كنعتزوا بهاد الفنانين الغيورين على الثقافة التشكيليه والمناضلين. كما كنشوفوا بانه هذه الثورة في حد ذاتها في الفن التشكيلي. وكنشكر جزيل الشكر السيد العامل عماله انزكان ايت ملول اللي دعم هذه المبادرة هذه، يعني حتى الثقافة التشكيليه راه عندها واحد الكلمة ديالها ان شاء الله يعني وطنيا. وكما كنشوفوا بانه بعض الفنانين يعني حاملين مشعل المجد بانزكان ايت ملول ويعني واكادير الكبير وحتى جهة سميه الصدرعه، يعني حنا كنفتخروا بهاد الفنانين اللي هما قدوة يعني قدوة لهذا الوطن الحبيب تحت القيادة السامية لصاحب الجلاله محمد السادس نصره الله. وكنشكروا جزيل الشكر هاد الفنانين هادو المثابرين المناضلين، كنعتبرهم في حد ذاتهم في الثقافة التشكيليه، وغادي يحملوا مشعل المجد ان شاء الله للمغرب الحبيب، وغادي نفتخروا بهم جزيل الافتخار. وكنشكركم كصحافه يعني ديال احداث سوس اللي فعلا ديما كتشوفوها يعني بارزة وحاضره معنا من ناحية هذا النضال ديال الثقافة التشكيليه، كنشكركم جزيل الشكر. شكرا.